صباح الخير الناس تفرجوا في كافيين الكل، صباح جديد ونهار جديد، وان شاء الله غدويك عام جديد باش نبداوه مع بعضنا. اليوم الحلقة الاخرى في كافيين 2012، ان شاء الله عامكم مبروك وكل عام وانتم حيين بخير. les rubriques du jour لليوم معايا رملة، نسيتها. صباح الخير رملة. صباح الخير نجوى، صباح الخير الناس الكل، لاباس عايشك. les rubriques du jour لليوم معنا rubrique enfants مع لطيفه، اختارت لنا dessins animés باش تعديهم لنا. معنا زيد l'invité du jour اللي هو رضا ديكي ديكي، وعندنا rubrique قهوة الحومه مع شيماء شميم. وقبل هذا الكل نشوفوا رملة شنو حضرت لنا في ال revue de presse لليوم. باش نكملوا quand même une année pas avec des nouvelles mais avec des caricatures pour changer un peu d'air. نشوفوا jingle revue de presse ونعاودوا نرجعوا. مرحبا بكم مرة أخرى في كافيين على تونسنا. باش نكملوا العام en beauté comme le chat كالعادة، ça peut être un porteur de bonheur. Et donc اخترت trois caricatures نتاع Philippe Geluck le chat. الأولانية تقول on dit que ma beauté est intérieure, mon cerveau, mon estomac et mon pancréas doivent être très jolis. Donc يقولوا الزين والجمال الداخليين، donc راهو كبتي وقلبي وكل شيء مزيانين على الاخر، خاطر كيما نشوفوا pas d'une grande beauté. C'était un petit clin d'œil. نعاودوا هذه vraiment une caricature que j'aime bien اللي يقول فيها j'aime assez être seul et mon plaisir est parfois plus grand selon qui n'est pas avec moi, qui n'est pas là. والاخرانيه اللي elle en dit beaucoup على الديمقراطية وعلى la démocratie en général. Les règles de la démocratie veulent que ce soit la majorité qui ait raison. من تاع الديمقراطية تحب اللي الاغلبية هي عندها الحق. Et si la majorité avait tort, me direz-vous, وكان الأغلبية تغلط، bah, ça ne change rien, la majorité aurait raison d'avoir tort. الأغلبية تولي عندها الحق باش تغلط هي زادة. و je laisse le mot de la fin هذايا pour l'année 2012. J'espère que la majorité l'année prochaine n'aura pas tort. ان شاء الله. إن شاء الله. ميرسي رملة، يعطيك الصحة. نتعداو directement l'horoscope. اي نكملوا العام 2012، حظكم اليوم في اخر نهار من 2012. À tout de suite après. الكبش نهار السعيد يوم الثلاثاء. الثور السخانة ما تنفعكش. التوامة التفاعل مطلوب لكن الحذر واجب. السرطان كان تحب تنجح ما تسلمش. الصيد يوم الحظ هو الأحد. الصبية تحب تستقر مع الشريك. البسكولة نم جيدا إنك بحاجة للراحة. العقرب الثقة الكبيرة بذاتك عنوان الفترة المقبلة. التريبولات تعرف مشاكل كبيرة لكن النكتة من طبعك. البرشني كي ما تنجمش تخرج لبرا ألعب ال sport في الدار. الطاسة حدد أهدافك ولا تكون متقلب المزاج. ود البحر كن كريما. مليونير تونسنا تبدا بلعبة بضحكة برشا تشويق توفى بفرحة وبرشا فلوس. كونوا معنا. أهلا وسهلا بكم. أكيد برشا منكم يتسألوا على مليونير تونسنا. مليونير تونسنا منوعة ألعاب، شكون كل حلقة موجودين معنا 10 متبارين مختارين عن طريق قرعة، وباش يتبراو على، اسمعوني مليحة، 200,000 دينار. نعم 200,000 دينار. كل حلقة باش يكونوا عندنا زوز فايزين، فايز يكون موجود معنا في الاستوديو، والفايز الثاني ينجم يكون انت كان تبعث SMS. باش يأثوا حلقاتنا نجوم من العالم العربي، سامر حسني، هيفا وهبي، مروان خوري، وبرشا برشا نجوم اخرين. باش تكون موجود معنا لهنا والا باش تبعث وانت قاعد في الدار وتربح، سهل ياسر، تبعث حرف M على 87 90 09. نعاود 87 90 09 مع مليونير تونسنا. علاش مش انت مليونير؟ صباح الخير مرة أخرى في كافيين ومرحبا بكم. خلطت علينا لطيفة التيفي pour la rubrique enfants. صباح الخير لطيفة. صباح الخير. اخر نهار في عام 2012. اي، اخر نهار في عام 2012 باش نكملوه ان شاء الله مع les comiques. اخرجنا عملنا vestiaire مع الصغيرات انهم شي يحبوا يتفرجوا في ال comique. اختلفت الاراء، واحد يقول لك باربي، واحد يقول لك تومي جيري. نشوفوا الروبورتاج. مازالوا تومي جيري باربي comme quoi. على الاقل مازالوا حيين. نشوفوا ال vestiaire ونرجعوا نناقشوا ان شاء الله. كيفاش تحب تتفرج في ال comique؟ باربي، سبونج بوب وباربي، بيزي ويزي فلاي، الذبابة زيزوج، توم جيري، هلا كيتي. كيفاش تحب تتفرج في ال comique؟ كيفاش تحب تتفرج في ال comique؟ باربي، سبونج بوب وباربي، بيزي ويزي فلاي، الذبابة زيزوج، توم جيري، هلا كيتي. Sometimes blending like a book on a shelf. Sometimes I wear my jeans like everyone else. There's millions of chameleons blending in all around. Sometimes I wanna be found. 'Cause there is so much more to me, more than I could ever show. If you wanna fly with me, there is one thing I got to know. Can you keep a secret? A secret? Oh, oh. Can you keep a secret? A secret? Oh, oh. A secret. Sometimes what you see is not what you get. لطيفة، كنا نشوف في الصغيرات اللي اختاروا باربي وعديت لهم ال vestiaire هذيا. Bon، هما كل واحد اختار comique معين، لكن احنا عملنا ال sélection اللي جت عليه القرعه. أكثرية. اكثريه بالاغلبيه، احنا نمشي تصويت ونزاهه ما ديمقراطية. كان في الديمقراطيه. اختاروا باربي وانا اخترت باربي وال fashion. معناها باش نقول كون راهم العباد يقول لك الصغير ايش يعرف، لا، الصغار يعرفوا كل شيء. وبمناسبة انتهاء السنة الميلادية هكا، معناها حتى الصغار راهم ينجموا يلبسوا ال robe ال soirée وال fashion. ويمكيجوا لطيفة. ويخرجوا. لا لا لا، ما يمكيجوش. ويخرجوا. لا، ما يخرجوش يسهروا، اما في مناسبات ينجموا يلبسوا ال robe ال soirée، ما خاطر حلم كنت طفله راهي باربي مع الصور متحركه مع لا لا لا. Surtout الباربي. بالي robe de princesse. Robe de princesse وكش، معناها حتى اللي تحلم به هي صغيره تحطه في عروستها. هذاك علاش انا لا، مش للدرجه هذه، ما يلزمهمش يخرجوا يسهروا الكل. راس العام للكبار، سمعتوني، للكبار. انتم تلبسوا عرايسكم والكل، اما السهريات والمكياج وكل الحكايات هذيك راهي للكبار. باهي هكا؟ واضح. OK، نقول لكم ان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير. علينا وعليك يا لطيفه وعلى ان شاء الله. الكل. L'équipe التقني الكل والصغيرات وعائلتي والناس الكل، نقول لكم ان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير، وان شاء الله 2013 يكون خير من 2012 وتتحل فيه برشا مشاكل نتاع بلادنا اقتصاديه واجتماعيه و bye bye. ميرسي لطيفة، ان شاء الله عامك مبروك. ان شاء الله عامكم مبروك. رملة ولطيفة، نتعداو directement قهوة الحومة، نشوفوا شيماء شمام شنو حضرت لنا اليوم في قهوة الحومة ومن بعد نرجع. وربي خلق سيدنا آدم معناتها باللحية خلقه. غول يعملوا فيهم نسيب ممكن ياسر الرجال ما ينجموش يعملوهم. ثم توانسه باش تخرج تسهر، on les respecte. ثم عباد باش تعدي معناتها ال réveillon تاعهم في الدار، فهمتني. ثم عباد مش معناتها بالنسبه لي انا مانيش باش نعدي معناتها réveillon، باش نقعد مع العائله نتاعي، باش نمارس طقوسي الدينيه، معناتها باش نمارسها معناتها بحريه بالضبط هكا، فهمتني. Donc ان شاء الله معناتها عام ميلادي جديد مبروك للتوانسه الكل، وان شاء الله يتعدى على بلادنا معناتها بال succès وال stabilité sociale surtout politique. اللحية هي ساعة معناتها ربي خلق سيدنا آدم معناتها باللحية خلقه. هي اللحية اللي معناتها خلقها. معناتها ربي سبحانه خلق سيدنا ادم خلقه باللحيه، معناتها هو العبد normal لازم يكون باللحيه معناتها. c'est ça معناتها، هذا ايش يقول الاسلام معناها. déjà نحن المالكية المذهب نتاعنا المذهب المالكي، فهمتني، يقول لك normalement العبد لازم يكون باللحيه. Pire des cas يقدها معناتها بالماكينه، معناتها عادي، معناتها نشوف انا واحد مع بيت بابا من غير لحية معناتها يضرب فيها عادي، معناتها ديما كل فار وقطوس، معناتها كل يوم معناتها عندنا débat نحكي فيه. اما اني قلت لك معناتها التونسي، انا قلت لك صاحبي فات ما يصليش ربي يهديه، فهمتني، راني قاعد بحذاه نحكي معاه معناتها on sympathise، معناتها جونا باهي، تبقينا معناتها حاجة برك، معناتها ديما نحب له الباهي وندعي له بالهدايا. ماني قلت لك معناتها مشيت صليت تو الظهر، مشيت صليت الظهر معناتها قال لي تقبل الله، كل شيء متعدي، معناتها امورنا واضحة، معناتها ظهر لي جونا باهي، ظهر لي ها الحمد لله. اصحاب الكلنا اصحاب، ونحبوا لبعضنا كان الباهي، ما نحبوا لبعضنا كان الباهي. هذاك اخويا وانا اخوه وانا باي سلفي ونتعاملوا معاهم normal، معناها ما فما حتى مشكلة ما بيناتنا نحن وياهم، وبالعكس ممكن ياسر هما يكونوا اصح منا نحن، ونحن لازمنا نمشيو للثنيه هذيك. هي توا بدخل عامله الحكاية نتاع توك توك هذه اللي جايبتها. déjà البارح طالع مع taxiste عمل لي قال لي باش يحطونا 20000 توك توك لهنا، فهمتني؟ باش لا ما نركبش فيها، انا من رايي ما يجيبوهاش جملة خير، يمشيو هما التوك توك نتاعهم، فهمتني؟ علاش؟ خاطر primo معناتها نحكيو ب façon معناتها يلقونا البلاد باش تخياب، باش نوليو كالهند وما عرفت شنيا، توك توك بثلاثة دور في الواحد. En plus معناتها يقولوا باش يعملوا مواطن شغل التاكسيستيه كل، شوف قداش عندنا تاكسي لهنا، معناتها باش يوليو des chômeurs هذوك. معناتها البارح طلع مع taxiste. ما تهزش الزوز، ما تهزش الزوز، ما تهز، مانيش نتاع توك توك بصراحه، مانيش نتاع توك توك. الاغلبية نتاع الشعب نتاعنا راهو شعب مسلم. الزين وبورقيبه قبل les phases اللي فاتوا كلهم حبوا يغربوا المسلمين، حبوا معناتها عملوا معناها برشا قوانين، عملوا بورقيبة كي قالوا افطروا، وكي سب الرسول صلى الله عليه وسلم، كي قال راهو عبد عبقري ما ماهوش مسلم، القران راهو هو قد normalement مش مسلم. انا نقول اللي بورقيبة l'homme idéal اللي حرر البلاد à mon avis، معناها اللي حرر البلاد وخرج الاستعمار وخرج كل شيء. Bon point de vue معناها ال religion نتاعو ما نعرفش، فما عبيد يقولوا من الاول ما كانش مسلم ومن بعد اسلم كان athée ودرا شنو، انا ما نعرفهمش الحكاية هذوما ما يهمونيش، اما ديما نقعد نشوفه هو l'homme idéal اللي حرر تونس وحرر المراة في تونس وكل شيء. Bien sûr مانيش ضد تحرير المراة. المراة التونسية هي كل شيء في تونس، فهمتني، هي complémentaire للراجل، معناها انا نشوفها هي déjà بالحق نشوفها complémentaire للراجل، معناها فما des rôles يعملوا فيهم نساب ممكن ياسر الرجال ما ينجموش يعملوهم. انا توا كي ناخذوا الملكة معناتها اليزابيث ولا ملكه معناتها déjà في الاسلام يقول لك المراة ما تخرج للشارع باش تمشي معناتها تعمل déplacement صغير يكون معاها محرم، مش معناها محرم يكون معاها خوها ابوها ولا شنو. Donc معناتها la même chose الملكة اليزابيث ناخذوا معناتها comme prototype ولا exemple، الملكة اليزابيث déjà ما تخرج لبرا الا ما يكونوا معاها des accompagnants. نفس الحكاية معناتها المراة في الاسلام، النساء في الاسلام راهم يعاملوا فيهم كملكات. Déjà كي ما نعرفش نقولوا مراة منقبة، خي les juifs عندهم نقاب juif، علاش ما نتكلموش عن النقاب تاع juif، عن النقاب تاع ال chrétiens protestants؟ هذوما معناتها حاجات ما فهمت كيفاش تحس فما تغريب. علاش ما نعملوا المراة التونسية؟ Déjà المراة التونسية انت كي ترجع توا ادخل tapez فيسبوك ولا شوف الجوجل ولا حاجة، راهو معناتها déjà السفساري، راهو عندنا سفساري déjà في حد ذاته نقاب، اكحل ولا ابيض n'importe quoi ما يهمنيش فيه، المهم معناتها يغطي الوجه نتاع المراة ويغطي بدنها، مش باش ما نعرفش انا باش تتخبى ولا حاجة. عندها راجل يمشي معاها، عندها خو، ماك تعرف les traditions هذوما خارجين من الاسلام، مش تجيبوا فيهم معناتها importées. ثم حاجات معناها ما نعرفش لازم نقبلوهم كيف ما هما. زوجة المستقبل كيف تحب؟ زوجة المستقبل لابسه لباس شرعي. صباح. الخير مرة اخرى كل من التحق بنا باش تفرج فينا في كافيين على تونسنا. وتويكا التحق بنا l'invité du jour نتاعنا واللي هو الفنان التونسي سي رضا ديكي ديكي. صباح الخير سي رضا، مرحبا بك. بيك عايشك سي رضا، برافو رضا رضا. سي رضا, beaucoup de respect. Merci beaucoup, merci, c'est très gentil. ميرسي اللي قبلت l'invitation نتاعنا وجيت بحذينا اليوم في النهار الاخر في 2012. Avec بكل سرور وبكل شرف نجي بحذاكم. مرحبا بك. مرحبا بك سي رضا. سي رضا، نبداو معك. سي رضا, bon, on va commencer petit à petit. Comment vous vous considérez comme artiste؟ Comment vous, un bluesman, un artiste متشبث بالتراث التونسي والا la personne qui a réussi à marier les deux d'une manière en gardant justement l'âme des deux؟ والله ما فماش ما نتكلم فرنسيس شويه. تكلم كيما تحب. خاطر بالتونسي. اي بالتونسي، خاطر التونسي فيه فرنسيس. Voilà, exactement. J'ai plus d'aisance عايشك. J'ai plus d'aisance à rester libre, ne pas معناتها نتشبث في نوعية خاصه، نهرب من le professionnel اللي chanteur pour enfants. Déjà أنا les deux tiers de ma vie حطوني، on m'a classé pas à ma juste valeur، ما حطوني chanteur pour enfants، اغاني الاطفال اللي بتعدي توا etc. Pourtant le public نتاعك توا plus ou moins entre 25 ans et 35 ans. الحمد لله، heureusement راني عايش. انا تو يقولوا لي chanteur pour enfants، les enfants qui ont grandi par exemple. Voilà, mes enfants، هذاك ال public، هذاك ال public. ما نعرفش، je trouve تولي مهنه. اذا كان الفن تحس روحك وليت ولا مهنه، السماح. السماح. Voilà. Bluesman, non؟ Bluesman ولا ما نعرفش، musicien ولا peintre ولا حاجه، كان مش يتخصص باش يولي artisan plus qu'artiste، je crois. لازم الفنان يعني لازم ينوع في الموسيقى اللي قدمها، هكا تشوف؟ لازم ينوع. هذا كان في الحياة الخاصه، واحد باش تعيش مع في couple par exemple، اذا كان ما ينوعش مات ال couple. Il faut s'innover, il faut essayer de plaire. كل مرة تحاول باش تعمل حاجة اللي تحس روحك اللي انت ساعات تفشل فيها وساعات لا. خاطر ديكي ديكي تو باش نرجعوا لل sujet نتاع البداية نتاعي، ديكي ديكي. حكايتها سي رضا ديكي ديكي، الاغنية اللي ضربت بالحق، ضربت على الاخر، ولتوا مازلنا نسمعوا فيها ولتوا مازلنا نردوا فيها ونغنيوا فيها. طويلة طويله. لخص لنا قصتها. نلخص لك قصتها. قصتها روحت من فرنسا، رجعت من فرنسا وقتها في عام 76، وحبيت، لقيت روحي في ambiance نخدموا مع السواح avec des étrangers, des Français اللي surtout francophones. كانت خسارة ما عادش تو، حاجات باين برشا مشاو. مع كانت la Sotitour، شركة تونسيه، دولة معناتها تتمول فيها، ويعملوا tourisme jeune. C'était un village de vacances في قليبيا، في توزر، في قرقنه، في حمامات وفي برج سدريه. ال conditions تاع l'hébergement rudimentaires والماكله هكاك وبرا، mais tout est basé sur l'animation معناتها. الجو يعني. اي، الجو جو intelligent، مش توا كيما توا قالوا mariage tunisien يهز ملحفه بال mercurochrome واحد. Vraiment c'est تو vraiment c'est non non تو il y a des animateurs à abattre. انا لو كان يسيبوني عليهم je les mets en prison, non, avec leur patron. Tout ce que ça implique, et quand on voit tout ce que ça implique. Leur patron, voilà, avec leur patron qui leur permettent de شيء يحشم زعما pour plaire. Le folklore, ça c'est لا، الفولكلور يتعدى نجم، certaines troupes folkloriques نبعدهم شوية على ال touristes باش ما يشموش الخليط نتاع البارفان السوقي والعرق، خاطر فما plusieurs hôtels. اما في الفولكلور فما y a des professionnels. الفولكلور هو اللي قعد كشلت وكل، mais quand même il accroche un peu le touriste. نعطيش المزود، ما نحطلوش ميكرو قدامه باش ما نقبلهمش وذنهم. Mais sinon y a de beaux tableaux à présenter, mais l'animation en général y a pas ما se base pas كان عندنا، كانت عندنا l'animation diurne من الصباح اللي يقوموا، فما le réveil matinal، فما un animateur sportif il met de la musique ويبداو ils font des exercices وكل. وفما il y avait la plage, des jeux de plage, il y avait les voiliers, ال vaurien و caravelle و des sorties. ويتعلم يجي تونس، معناتها تتصور un étranger يجي تونس باش يتعلم وياخذ معناتها une initiation à la voile، يولي يحب يرجع، ويولي يمشي لغادي، continuer, et cetera, et cetera. والاساتذه كانوا des gens cultivés، كانوا اللي توا avocat وكل، كانوا c'était des étudiants, ils recrutaient parmi les étudiants ويخدموا la saison touristique, c'est fantastique. ونقسموا des équipes, y avait des équipes، ونعملوا des soirées ونعملوا ديكور، ويتعلموا يعملوا الزربيه، ويتعلموا يعملوا ال poterie. وينو توا هذا كل؟ وينو؟ Les gens avancent واحنا on a effacé. هذه normalement c'est تو ملي دخل حسيلو في ال carrière نتاعي انا في الوتله، ملي دخل البينجو والفلوس ولات Ce n'est plus ce que c'était. Non, c'est fini. C'est fini. Et c'est vraiment triste de voir certaines animations dans les Et donc cette ambiance-là, الجو هذا الكل a fait naître cette وقتها أنا c'était une occasion, il fallait que je m'exprime وعملت un disque vinyle 45 tours، عملت فيه monologue Ali au pays des merveilles، نساو انتم، bon ممكن ديكي ديكي سمعتوها. ما تكتب الكلمات سي رضا؟ نتاع ديكي ديكي لا، تو نقول لك، الكلمات قريناها في القسم الاول في كتاب اقرا في ال première primaire. اما انا عملت ال vinyle, disque vinyle ال 45 tours، ال vinyle اللي ما فما ما يعرفوش تو، ما يسمعوش بيه ال vinyle en matière كحلة مع بودرون ولا حاجة كيك و sillon، وكانت ابره diamant يقرا معناتها l'analogique عنده son ادفى. تو رجعوا له. وكانت عندنا شركة نتاع الدولة في نغم، اسمها النغم، اللي توا موجوده، تقولش عليها c'est des ruines tristes، ال matériel كله مشارع وحرام. واحد كانوا يطبعوا، يعملوا pressage نتاع disque، عملوا الفولكلور والمالوف، ومعناتها pour rendre à César ce qui lui appartient، كان الجراري الله يرحمه عمل disque سيدي منصور يا بابا الله الله، c'était vendu, les touristes ياخذوا، يحبوا يروحوا avec un souvenir، يروحوا avec سيدي منصور. قلت سيدي منصور علاش ما نزيدش نعملوا بعد سيدي منصور؟ C'était un peu ça l'esprit. En face 1, il y avait deux faces, en face 1, Ali au pays des merveilles عملت. Alors, le jour que j'ai décidé d'aller travailler à Paris, tout le monde, il se rappelle mon existence. سمعنا سي رضا تويك ديكي ديكي. ديكي ديكي هذه ال version الجديدة عملتها 2010. لا والله صغار، صغار شبيه باش تقول، والصغار اش خاص، وال artiste اللي يحبوا الصغير هو يتسمى. خاطر اذا كان رفزوا تولي حكاية اخرى. Au contraire، انا الصغار j'adore les parents اللي يوصلوا اعمالي للصغار، خاطر كان مش الوالدين هما اللي عاد اللي يسمعوا صغارهم، يقولوا ما هو سمعوهم. فما كاسيت عملتها وقتها فيها انا نغني على الحب للصغار، و pourtant ما فيها لا ما تقلق حد منا، تقلقوا كان les officiels. ولا قبل وش بيك تقول سبعة شنو تعني به؟ ولا العظيم قلت عملت غير هبط الكورة هبط ستة من قدام ولا سبعة في الدفاع، قال لي سبعة شنو تعني به؟ C'était dangereux. Oui، فما سكتش زاد vraiment شيء يسخف، كيفاش تو نضحك وتو ما فهمت. وهي غلبة العملة اللي عملتها في روحي، نمشي نقضي قضيات من عند عم هني، ننسى المفتاح في الدار، يجيب ربي هشام من الداخل، تندق عليه ويحل الباب، توك توك توك، هشام يا هشام، نعم يا عم. هذاك ils l'ont censuré، سجلناه في التلفزة. ولا تو جاي ربي علاش ما فهمتش علاش. واحد يقول لي الله يرحمه نجيب خطاب وسي عبد الجبار بحوري صوروا مرتين بالسفساري والحمير، وجا خويا يعمل معايا هشام le personnage de l'enfant. لتو ما فهمتش علاش. قال لي واحد الباب مسكر، خاطر الباب مسكر وما يقعد مسكر ولا شنو. الاخر قال لي ال version. معناتها ils allaient quand même assez loin dans l'interprétation نتاع certaines choses اللي هما quand même assez anodines, mais on peut arriver. Surtout واحد avec des visions vraiment très très bloquantes، عنده pouvoir في ال maillon de la chaîne، يجي يوقف toute une programmation ولا toute une carrière. بعد تحكينا l'état des choses توا aujourd'hui pour la liberté d'expression et de la censure. Entre temps نجمو نسمعوا ديكي ديكي. Avec plaisir, oui. ديكي ديكي، you are my best friend. You listen to that song, always you clap your hand. Let's sing God. My neighbors come, you drink water من إبريقي. ديكي ديكي، أنت صديقي، أنت أنيس البيت، رفيقي صح في الدار، أيقظ جاري واشرب ماء من إبريقي. جع جعجون دب الفار الميمونة، ميمونة حبيبتنا سرقت خميرتنا، سرقتها ودات ونهار العيد كلاتها، نهار العيد كلاتها هي وليداتها. يا صيبوك علي فين تمشي فين تجي، في طريق الزعفران، زعفران المؤمنة، مؤمنة تحت السما، والسما تقطر بالماء والعرايس قاعدة فيدهم ما فيدهم، فيدهم تفاحة قارصة فواحة، شمها بن عمها فكلها خرصمها، شمها بن خالها فكلها خلخالها، تيتا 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 أو بابا جاب حويته. سي رضا، يعطيك الصحة، عملت لنا ambiance وجو، الاولاد الكل فرحانة déjà ويشطحوا. Faut bien, l'année est finie, il y a une autre qui s'annonce, bien sûr. On voit qu'il y a énormément de travail sur la musique. شكون les musiciens اللي تخدم معاهم؟ خاطر franchement on retrouve beaucoup d'instruments, il y a beaucoup de recherches et beaucoup de travail sur la musique. عايشك، هذه c'était un remake اللي عملتها باش نوصل الغنايه، وعملت غنايات اخرين زاد dans le même esprit les générations جديده. علاش؟ خاطر التسجيلات اللي كانوا عندي، عملت انا الغنايه عملتها عام 79 و bon c'était y avait une qualité de son اللي مش نتاع تو. تو حبيت version جديده، version جديده باش ال génération جديده les radios FM وال qualité de son تبدلت في تونس مع ال génération تاعكم. كوما تقديرا للصغار اللي كبروا disons ولا الصغار الجدد اللي جايين، je voulais raffiner. جيت à New Orleans aux États-Unis، مشيت حجيت في نيو اورلينز، voilà عديت période vraiment تو كيني في حلم. Dans un rêve. C'est هكا تفهم الموسيقى، معناتها un artiste musicien اذا كان ما يمشيش، نتمنى لكل artiste صادق اذا كان عنده les moyens باش يمشي نيو اورلينز، يمشي ممفيس تينيسي، اعز حاجه يفهم، تولي عنده فكره اخرى على الموسيقى. Justement، انا نحب نرجع على الكلام نتاع الغنايه هذه اللي هي من التراث، معناتها تراثنا والكلمات الحلوين. Vous pensez que les enfants d'aujourd'hui justement، même si bon، اللي يسمعوا فيك برشا entre، كيما قلت لك، c'est des jeunes adultes entre 25 et 35 ans et plus معناتها même، vous pensez que الصغار نتاع اليوم مازالوا يعرفوا جع جع جعجونا والكلام هذا الكل اللي c'était quand même خذيناه احنا quand même، قعدنا peut-être la dernière génération اللي مازالت جدتي وتحكينا عليهم وتغنيهم لنا؟ Mais هذاك c'est un peu le rôle de l'artiste باش تراث، d'accord، باهي، تراث كيما الله يرحمه سي بشير خرايف. مشيت لدار ونعرف ولده انا و j'ai eu l'honneur باش مشيت فطرت بحذاه. قال لي الله يرحمه، قال لي: انت هذيك هزيتها من الزبله، حشاك. قال لي: جع جع جعجوناه خرجتها من، حشاك، من الزبله. معناتها ça aurait pu تندثر وينساو، يقعدوا quelques-uns. تراثنا شعنا، راهو شعنا من خيرات اللي مسلمين فيهم برشا حاجات مزيانه التراث. سلموا فيهم، يسلموا فيه. بكري برك نحكي على l'archive برك، ما نتكلموش على التراث. التراث معناتها c'est مهمة قوميه، disons، ويلزم سياسيين صحاح يدافعوا عليها كلها. ما اذا كنت تشوف في التلفزة الكبيرة نتاعنا. الكبيره. Les archives، on parlait tout à l'heure، c'est triste de voir ملوحين وفي النداء وفي مشاو معناتها. وجبد يعني تعديت عملت des directs انا dans le temps، كان يجي يجبدوا لي un passage من وينهم les émissions اللي تعملوا. فما هي de belles émissions quand même، فما période انتوما صغار بكل، فعملوا des productions. فما اللي عمل على support film قعدوا نتاع حكاية عبد العزيز العلوي et cetera، pardon، les vidéos كل مشاو فسخوهم فسخوهم. Vous pensez que c'est une volonté politique de laisser aller والا on n'est pas conscient de l'importance، مانيش واعيين بال importance؟ C'est جهل. جهل. شنو volonté politique باش تفسخ انت؟ D'accord، فما la volonté politique نتاع période اللي ردموا السكة اللي نتاع المترو اللي كانت ترامفاي، كان يوصل ال Passage ويوصل، فسخوا عليه، من بعد عاودوا بناو وعملوه من جديد. هذاك التطور نتاع fallait effacer les signes نتاع ال colonialisme et cetera. شنو ما فماش volonté؟ فما volonté politique باش تفسخ على اصلك؟ يعني اذا كان فما، c'est trop grave. C'est une question peut-être. انا اذا كان je m'identifie بربري انا وتجي تفسخ لي انت، c'est grave اذا كان فما volonté politique. Ce que je voulais dire، c'est on construit mieux une nouvelle chose sur ex nihilo. Je suis vraiment désolé. أنا je لا، je vous parle de la volonté politique. نحكي لك على إرادة سياسية، مش معناتها حاجة باهية ولا حاجة خايبة. Est-ce que vous، d'après vous، c'est une volonté politique de laisser aller، نخليو كل شيء ونعاودوا من الاول جديد une histoire، والا c'est juste une inconscience ولا عدم الوعي بال importance de cette histoire؟ عدم الوعي. اذا كان واحد ما، مشكلتنا احنا في تونس حاليا الهوية نتاعنا. On n'est pas d'accord encore، مازلنا يماطلوا، مازالوا يتلوعبوا، je le dis، باش يخبيوا حاجه. قاعدين بحال نخسروا في ألف حاجة وألف حاجة وألف ألف النفحة اللي كانت عندنا احنا. وجاب ربي génération تاعنا، pardon، tellement que ça، le Tunisien، on était fier d'être tunisien. توا قاعدين ماشيين، يلزمنا نرجعوا fiers بالسيف. ما كانش، مش c'est pas une bande ولا une clique qui va. فما التونسي كان وقت يمشي يهز passeport و ويخرج يبدا fier d'être tunisien. Justement. توا ما عادش. Même si، bon، la musique، on l'a entendu، c'est une musique qui s'ouvre sur le monde. On a un peu de tous les instruments كي نسمعوك. فما حاجة عندك سي رضا زاد اللي كي نسمعوك تغني، qu'on ait 20 ans ولا 60 ans ولا 70 ans، النبرة التونسية عندك في صوتك والغناء التونسي عندك très présent. Je suppose que c'est voulu. Je suis sincère, مانيش. Est-ce que vous pensez que على خاطر هذاك justement اللي فما une identité présente tunisienne اللي توا les jeunes vous écoutent énormément؟ Pour qu'on soit clair، معناتها que نوليش انا الكل vraiment، لا لا، je suis conscient. اي عايشك، oui، ولو ça fait plaisir، mais معناتها le fait d'être original تولي authentique. انا هكا نخمم. الخلق déjà فما وقت من الاوقات، وتوا c'est plus grave encore، كي تجي تقولوا الخلق يقول لك لا، الخلق كان الخالق الواحد، la création. اذا كان tu crées ou tu essaies d'être original pour diffuser ça dans le monde، بالسيف عليك ترجع لاصلك وترجع لل sincérité en étant sincère. اذا كان باش تبدا تعمل plagiat، وجاب غنايه من تركيا ورد عمل لك كلمات بالعربي، والاخر راهم شافت التك التك خاطر ماشي، والاخر خاطر il faut que ça soit apprécié par tel public. ما يقعدوش. ولا marché ولا سوق ولا سوق. اذا كانت التلفزة التونسية ولا الراديو التونسية تحلها وتسمع، مانيش contre لبنان ولا مصر ولا غيرها، تسمع اللبناني وتسمع مصري وتسمع درا شنو، c'est normal. كل شيء اللي جاي، حتى المشاكل كلها على جاتنا من وراء الغنايات. اذا كان انا شيخ امام وغيره وغيره ونقدرهم و je lève mon chapeau، mais عندنا نتاعنا، عندنا قلة وعندنا ماتوا قداش من واحد مات qui ont fait de la chanson tunisienne. Il faut miser sur le tunisien. Les jeunes، نقول لهم اذا كان ما تسيبوش انت توا un bébé تخليه تكي، ما حتى المشي ما يمشيش، ما خليه يمشي بشوية بشويه. Il faut encourager tout ce qui est production، création tunisienne. لازمها تتعدى وعندها la priorité sur les autres. Je suis désolé. هكا اذا كان ما وصلناش في من غير ما نحكيو على حقوق تاليف التلحين وكل هذيك، خاطر c'est aussi un très gros problème. هذيك مشكل اخر بعد، mais c'est هذيك المشكلة كبيرة هذيك في les médias نتاعنا. لازمنا نوصلوا، ما وصلنا تو حرية التعبير. حرية التعبير مانيش نخصصها في به وعليه ودرا شكون. اذا كان ما يوصلوش باش يعملوا حقوق تاليف والتلحين وما يعملوش حتى les droits نتاع اللي يعزف في الغنايه ياخذ حقوق نتاعو، وما نخموش على بيعان الاغنية التونسية ولا الفيلم التونسي ولا غيره، bon، والكتاب وكل ما c'est un grand monde. والثقافه، اذا كان ما توصلش الثقافة نتاعنا باش تتباع وتدخل في حقوق ونمشيو ند ند مع الامم المتقدمه، غير نعملوا سليمات البلوط ونقعدوا ليل ونهار واحنا نمروحوا هكا. اذا كان y a pas une conscience حتى pour la promotion du tourisme، promotion du tourisme تو مازالوا بالفولكلور يعملوا فيها. ورينا ترى شبيه اسبانيول والطلاين وغيرهم، chaque année y a des nouveautés، y a des tubes. شبيه ناقصين احنا techniciens، ناقصين طاقات، ناقصين خلق وابداع؟ On a tout ce qu'il faut، الحمد لله والله. سي رضا، بعد المشاكل هذوما ومشاكل الدعم و l'identité نتاع التونسي والتراث التونسي والاغنية التونسية اللي بالحق تنجم تقول اليوم اندثرت في شويه، نرجعوا لغنية أنا عندي rendez-vous اللي تعرفت زايدة وضربت على الفيسبوك وضربت على اليوتيوب. هذيك نقول أنا مع روحي طلعتني درجة. كانوا ديكي ديكي، يقول لك ديكي ديكي، هي غني الأطفال ودر شنو، ومن بعد rendez-vous باليوتيوب وفيسبوك، ça m'a permis، وجات في ال période نتاع الثوره، حس روحي انا خاطر شاركت فيها، حتى نسكن مش بعيد على الشارع حبيب بورقيبه، وشاركت فيها كان تونسي، ما فماش تونسي ما شاركش في الثورة التونسية اللي ما يلزمهاش توفى، مش بالضرب، مانيش نعيط على العنف. كل كان ما نعملوش ثورة في كل حاجة تكون تمثلنا وتمثل غيرنا. اذا كان ما نوصلوش باش نعملوا نمشيو اسهل حاجه، اذا كان ما توصلش البلدية باش تحط لي مبان انا في حاشاكم فيه باش نحط les saletés نتاعي، ما تلومش عليا انا من بعد كي نجي نلوح n'importe comment. يلزمنا نفيقوا على رواحنا. فما برشا، تونس العاصمة surtout، كي تخرج شوية من تونس والله تلقى العبادي فما احترام خير من تونس العاصمه. تونس العاصمة ولات شيء يسخف، ولات شيء يحشم، ولات واحد يهبط سايح. ما هو ديما احنا السايح يحكم علينا، يهبط في محطة السيارات في منصف باي ويتعدى من ال Petite Sicile باش يجي لشارع حبيب بورقيبه، اللي يشوفوا فك ال passage هذاك يفسخ، مش على الرخام نتاع الوتله ولا على الجاكوزي اللي حاطينه له ولا على الماكلة اللي يعطوه لها في ولا الشمس اللي من عند ربي معناتها باز. اذا كان on n'a pas la conscience de calculer، de rectifier le tir، مشيت فينا في الحشاشه والله. سي رضا، تسمعنا؟ انا عندي rendez-vous. سمعكم ولا avec plaisir. ذات يوم في فصل الشتاء، تحت ظل ضجيج المطر، غمرتني دموع الحياة وأزالت غبار الحجر. زقزق بلبل وقتها عندما دثرته الشجر، فطربت لشدو الطيور واهتززت اهتزاز الوتر. أنا عندي rendez-vous rendez-vous، أنا عندي rendez-vous rendez-vous، أنا عندي rendez-vous rendez-vous، أنا عندي rendez-vous. ليلة من ليالي الخريف وازرراق السماء استتر، موجة مزقتها الرياح، موجة صرخت في الحجر، فبكى الطائر الحزين في زفيف رياح البحر. طائر غادر عشه، طائر لا يبالي الخطر. وانا عندي rendez-vous rendez-vous، انا عندي rendez-vous rendez-vous، انا عندي rendez-vous rendez-vous، انا عندي rendez-vous. والنسيم والنجوم والقمر، وابتسامة الصباح في الضباب المستنير، والسهول والجبال والحفر. أنا عندي rendez-vous مع الربيع والنسيم والنجوم والقمر، وابتسامة الصباح في الضباب المستنير، والسهول والجبال والحفر. أنا عندي rendez-vous rendez-vous، أنا عندي rendez-vous rendez-vous، أنا عندي rendez-vous rendez-vous، أنا عندي rendez-vous، أنا عندي rendez-vous rendez-vous، أنا عندي rendez-vous rendez-vous، أنا عندي rendez-vous rendez-vous، أنا عندي rendez-vous. أنا عندي rendez-vous، أغنية مزيانة سي رضا، يعطيك الصحة. كلمات شكون؟ كلمات كما كنا نسمعوا فيهم، كلمات مزيانة برشا وبسيطة برشا ومعبرة برشا. هذه كلماتي والحاني، خاطر ديكي ديكي ألحاني وعملتها مونتاج مع ال cantique هذيك ديكي ديكي قريناه، قلت لك في كتاب اقرا اللي ما لقاولهاش domaine public، حبيت نقيدها في ال SACEM في فرنسا domaine public، قالت لي لا مش domaine public، قالت لي قايدة بس، قايدة بس. ما فماش شكون، اذا كان فما شكون يجيب ما يدل شكون كتبها، فما شكون يقول مصري، فما شكون يقول تونسي، ما يعرفوش شكون. bon باش ما تقعدش ملوحه في ال SACEM قايتها باسمي، malgré que ça me rapporte rien، ما عملتش une production معناتها pour que ça puisse me rapporter، باش انتوما توليو التلفزة تولي تخلص الدكتور الاولاني في تونس خاص ولا مش خاص. Donc والثانية il fallait que كي عملت غنايات اخرين بعد يلزمني نكتب كلمات. Bon، وقت مغروم برشا انا، وشكون مش مغروم بابو القاسم الشابي؟ نغاني الحياة فيك البارفان هكا واهتززت اهتزاز الوتر نتاع الله يرحمه ابو القاسم الشابي. في le parfum justement. هاي فما voilà، والربيع ونثر الخريف وعلى الثرى اوراقه وكل c'est un recueil vraiment qui honore chaque Tunisien quand même. Comment vous imprégnez justement من juste le parfum هذاك tunisien؟ والا c'est inconscient، ça vient comme ça؟ Ça là, c'est ça, c'est ما c'est ça la culture, on peut pas être واحد طبيب يشق، يعرف كان يشق ويعرف الكبده تجيب على يسار القلب وال moelle épinière فيها قداش من كعبوره ودرا شنو، اذا كانوا ما يعرفش شوية musique classique وشوية فان خوخ كما لازم التنوع يعني. لازم une culture générale bien sûr باش تبدا في discussion. اذا كان ما تعرفش تحكي، y a des domaines اللي ما حاجة ما نعرفش نحكي فيها، نقول نقعد نسمع. كي نسمع أنا، اذا كان حاجة عندي فيها شك، عندي جوجل تو. نرجعوا لوسائل الاتصال الحديثه، هل ساعدتك يعني كيما الفيسبوك كيما اليوتيوب على الاغنية انا عندي rendez-vous؟ Oui، هي السبب اللي قلت لك في الشرق برشا، عندي برشا برشا يحبوني، نمشي غادي الاردن، سوريا، ربي ان شاء الله ربي يفرج عليهم، ربي يخرج عليهم الشيطان الرجيم واللي جايين، وربي وان شاء الله وليداتنا ما يمشيوش لغادي في حرب ما تهمناش وما تهمهمش، ومش فلوس ولا مش دعوات يهزوا فيهم غادي. Non، اللي باش يحب، فما ما يتبنى لهنا وفما ما يتريقل لهنا، وحتى كان يلزم يهد حيوت لهنا، فما في بلاده. لطف علينا من السلاح ومن الحرب ومن الحروبات. تونس لا، faut construire، il faut construire، il faut revendiquer زاد، il faut taper aux portes. هذه نتاعي وهذه حقي من حقي وهذه، ويوصلوا يلقاو حل. يلزمهم يلقاو حل، ما يلقاوش حل هما يجيو، يلزمهم يجيو ناس اخرين وكاهو. Faut rajeunir. انا واحد من الناس، il faut rajeunir. فما des ministères، il faut vraiment rajeunir. Rajeunir في la Non, quand je crois pas à la jeunesse، je crois pas à la vie. Je crois à la jeunesse. C'est la jeunesse. Quand ils voient un travail fourni par les jeunes، الكبار خذاو حظهم، خذينا حظنا. انا حتى روحي في jeunesse راه، ولا la jeunesse مش c'est dans la façon de voir les choses. Il faut s'ouvrir sur le monde. تونس ماهيش نتاع التسكيره اللي مسكرينها علينا تو، non. انا j'avais une petite demande bien spéciale اللي هي I wanna be. C'était vraiment. Ouais, je me fais plaisir. C'est une des dernières, moi, une des dernières. En 98 عملت وما تعدتش، ما عديوش، ما يحبونيش يعديوني، ما عرفتش علاش. ما دخلتش في système هذه، ça c'est sûr. Vous expliquez pas le pourquoi عليهم justement ما الإدارة شنو j'explique، je dois expliquer، je dois être نستحرق زعما باش ما نتحلوش في محاضرات اللي الناس رؤوسهم تنفخت توا بالشكاية. بين نسمعوا ملا. مانيش نبكي، ما نبكيش، وما فنان تونسي حقه معناتها يمشي حرام، يعمل carrière بقلب ورب ويبات على كرذونه كيما نزيد نسميه سيدي قلال: يا دار الحبايب قل لي رحلوا فين. بيبات dans des conditions معناتها lamentables، والاذاعات يعدوا له في الاغنية نتاعو وما non. هاني نشوفوا فيهم تو يطيحوا واحد ورا الاخر. انا bientôt، انا de toute façon كان نولي ما هكا عكس، ما عادش تشوفوا وجهي جمله. لا، خاطر c'est triste، c'est triste، c'est lamentable معناتها pour un artiste باش يسخف. C'est triste. كيما حبني يجي نبكي انا باش تحبني، non. كيما dans la vie courante، c'est triste de voir quelqu'un معناتها qui pleure. pour qu'on l'aime. شبيك؟ اعطيو حقوق الناس، اعطيو واحد يخدم dans n'importe. فنان ينجم يكون في كل شيء، مش كان في الغناء، ولا واحد يعمل carrière بقلب ورب ويخدم وكل، يجي عقاب الواحد يعطيه ورقة ب stylo bic مقيد شكرا على درش، non quand même. Donc le chemin est encore très long. Non, mais il faut reprendre, qu'on reprenne au moins, qu'on reprenne ce qu'on vivait avant, les fêtes de fin d'année في المكاتب. كنا نعملوا حفلة وكنا نعملوا تقعد في التذكار وتصاور ودرا شنو و pièce de théâtre وغناء ودرا شنو. وينهم هذوكم؟ نرجعوا على الاقل هذوكم احنا au moins نهاية مرحلة توفى بحاجة فنية وحاجه الناس تتفرهد فيها. الثورة نتاع تونس، احنا لو كان حطوا لنا اسطله كبار بلاستيك بالشروبو اللي مخلط بالماء وعطاونا كاس بلاستيك، رانا au moins قلنا اللي احنا عملنا ثوره. اما حتى لتوا au contraire قاعدين وماشيين. Non, il faut fêter, il faut faire la fête. C'est un pays. تونس بلاد نتاع حفلات ونتاع شيخات ونتاع ناس متززيه وتتقدر بعضها وتحترم بعضها وما تفكش لبعضها. تو ولينا ولا شيء يخوف تو اذا كان باش نداوموا هكا، non non. Ouais. نرجعوا للموسيقى سيدي باش نفرحوا الناس اللي يتفرجوا فينا الكل ونسيهم في اللي يتعدى. لا لا، لاباس لاباس. اسمع، علاش قلت لك من tellement اللي يحكيو فيه المواضيع هذيا، mais ما عادش il faut tirer la sonnette d'alarme. Il faut le crier, il faut. Ouais, il faut le crier. Arrêtons, هيا تو mettons فين السياحة؟ ما عادش عندنا قبل les hôtels. وين تو؟ فينهم؟ السايح يجي تقولش عليه متركن هما وربي في الوجود، le vrai ربي في الوجود، على خاطر فما وتلجيه يسكروا علينا البيبان وقت كانوا يعبيوه بال touristes، يوليو التونسي يحقروه ويسكروا عليه الباب هكا زاد que ça leur serve de leçon. Faut montrer un beau visage de la Tunisie. مش رد بالك من التاكسيات، يجي خارج يوصيو، يبداو يخوفوا فيهم باش يقعدوا في l'hôtel، ماشي في باله باش consommer اكثر. تجيب في السلعة ولا تشارك في كعبه. Non، تاح راهو لو كان تشوف، كان تشوفوا قبل، خسارة ما عندناش des archives، لو كان تشوف قبل كيفاش le tourisme marchait، يعطيو سلاطه، كنا نعطيوهم سلاطه تونسية وكعبه سردينه وشيخين فرحانين. تو c'est تعمل له un séjour ب 150 اورو ولا 200 اورو وتجي تعطيه n'importe quoi، ولا تلوم على الوتلاجي ولا تلوم على ال client. زاد يقول لك tout ce qu'on mange، قول له تخلص في 200 زوز تاح. معناتها كانوا il y avait des gens de qualité qui venaient en Tunisie, il y avait معناتها des gens très bien. فما l'arrière-saison en septembre كانوا يجيو كل اللي عندهم معناتها des professions libérales وكل، il y avait de vraiment une catégorie. توا السماح توا باش حد باش يجيو يشاركونا في باكو الحليب احنا ولا اما يجيو ينفعونا حتى intellectuellement كي بداو de niveau، حتى احنا ال niveau نتاعنا يتهزت. Non mais c'est de toute façon c'est un tout. Il faut le dire. Si, تو بربي miser sur un tourisme que je dénonce. انا bon, je profite de l'occasion، اللي يمشي يقتلنا في الثلاثة غزالات اللي قعدوا لنا في الصحراء. Ah oui, c'est une autre histoire هذيك حكاية اخرى qui est très grave. اي c'est grave زاد، اي mais il faut نحميو عليها احنا تونس. حتى على النمال. On sent en tous les cas تونس vous tient vraiment à cœur et ça justement تونس راهي. champion africain قداش. نسمع I wanna be. Oui, avec plaisir. Wanna be, wanna be, wanna be, I wanna swim into the sea. Can I do, can I do, can I do anything, babe, without you? Wanna be, wanna be, wanna be, I wanna swim into the sea. Can I do, can I do, can I do anything, baby, Having an umbrella, having an umbrella. I'm crossing the desert, going by feet to get relief. No solution, it's no pollution. Love is cushions and to be free. Wanna be, wanna be, wanna be. I wanna swim into the sea. Wanna be, wanna be, wanna be. I wanna swim into the sea. قالت البوني وقالت البوني، قالت البوني وقالت اللوني، قالت اللوني غزرت بعيوني، قالت اللوني والله غزرت هي. Comme ça, c'est. يعطيك الصحة سي رضا. عايش. سي رضا، باش نكملوا بسؤال أخير. كيفاش تعديت 2012 وشنو تتمنى في 2013 إن شاء الله؟ نتمنى كل خير، شكون ما يتمناش 2013. 2012 نجموا نفسخوا على les déboires. كيفاش تعديت لك 2012 سي رضا؟ والله لاباس و je tiens فنيا نحكي مش profite à remercier personnellement un monsieur, un grand monsieur, un grand ami, سي Fathi El qui m'a permis de passer في Festival International Hammamet. خاطر il m'a fait confiance و ça m'a marqué، خاطر حسيت اللي وقت يبدا un artiste عنده les rênes نتاع الثقافة يولي تتهز. حمامات a réussi serait-ce que في ال programmation، مش خاطر انا فيها، mais كان مهرجان ناجح. اي voilà، s'est démarqué من الاخرين، مش قبل السوق ودرا شنو وهاو فلان جايز من نعديوه هنا وهنا وبيع ومعناتها بيع وشراء. هو عطاك ال côté original وشخصية que je salue. Voilà، هذه في 2012 و 2013 ان شاء الله نخدم. ان شاء الله كل عام وانت حي بخير سي رضا، ان شاء الله بالتوفيق. زاد ان شاء الله. Je voudrais bien، ما نعرفش، j'avais proposé ça, je le redis, je profite de l'occasion de le dire، حبيت نعمل، je mise sur des passages dans les petites villes، وعملت للوزارة il y a quelque temps، juste بعد جانفي، وللمندوبيه واحد لقيتها حكاية فارغه، و surtout تو شيء في 2013 يخوف شويه، فرق. Bon، انا مش معمل على كانت 1% في الميزانية في وزارة الثقافه، ولات 0.38. مانيش عمري ما خديتش des subsides وما مانيش معمل على وزارة الثقافه. Je pense لازمنا نلقاو حلول باش يولي الثقافة تاخذ حريتها من وزارة الثقافه. Exactement. حاجة يوليو des معناتها des industriels و des معناتها des gens qui mettraient miseraient على الثقافة باش توصل déjà للشغل الكل. خاطر الثقافة تجيب الفلوس زاد، faut le dire. لازم تكون présente، il faut la lancer. هاني انا تو صرفت وسجلت وعملت le mixage و la conception نتاع le disque، mais je trouve pas باش نزيد je finance. Je من بعد كيما عملت مع ال disque الاولى، ال disque الاول لصقت حتى ال pochette وحدي، عملته في النغامه ولصقته ونبيع وحدي، بيع شطر ونهدي فيه اللي يعجبني ولقاه sympathique، mais ça m'a permis d'avancer. اذا كان ال disque نتاعنا فما plusieurs artistes يكونوا موجودين في الفناك في فرنسا ولا في المانيا ولا غيرها، وتكون une qualité honnête والله ça aiderait beaucoup باش يحبوا تونس d'abord و promotion pour ان شاء الله، ان شاء الله. ما نقصنا حتى شيء، علاش ما نقصنا شيء؟ Faudrait s'investir là-dedans ونشوفوا 2013, peut-être c'est un chiffre impair, le chiffre 13 va porter bonheur à la Tunisie. On doit travailler à ce que ça on s'en sorte de ce flou. Qui n'est même pas artistique. نكملوا نختموا سي رضا avec une note musicale 2012، avec une note musicale. لا لا لا، avec un blues ولو البلوز. Un blues, un blues. Le blues، c'est une lamentation heureuse، disons. Voilà. On va garder heureuse. لا، heureuse، لا، on est heureuse. شبيه حتى فما دمعة ساعات تبدا بالفرحة. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله نخرجوا منها مأزق كبير ولا تونس 2012 صعيبة، 2013 ان شاء الله. ان شاء الله. Je souhaite à tous، إن شاء الله، à tout le monde، à tous les Tunisiens et les non-Tunisiens، une superbe année، plein de bonheur، ما عادش لا حروبات، لا عاد لا كره، لا عاد لا. ان شاء الله يا رب. ان شاء الله. يا ليلي يا ليلي يا ليلي يا ليلي يا ليلي يا ليلي يا ليل، عيني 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 عيني. يا عيني عليك يا 2012. Casse-croûte، casse-croûte، casse-croûte with butter marmalade، عليك نموت، casse-croûte. ميرسي سي رضا، شرفتنا اليوم، يعطيك الصحة وإن شاء الله عامك مبروك وكل عام وأنت حي بخير. Bonne année، bon courage و à l'attaque، وربي معكم و ça sent la jeunesse et je suis vraiment fier de vous. En avant toutes. شرفنا سي رضا، c'était très agréable de parler avec vous، de vous écouter. إن شاء الله une très très bonne année à vous 2013، vous continuez، vous faites du très bon travail. Merci، merci. نقعدوا احنا رملة وسي رضا مع spot promo، بعد نرجعوا باش نكملوا l'émission تاعنا. À tout à l'heure. صباح الخير مرة أخرى كل من يتفرج فينا في كافيين على تونسنا. إن شاء الله كنتوا عملتوا جو اليوم معنا مع الفنان التونسي رضا ديكي ديكي. وتويكا نحبوا نقدموا تحية ونحبوا نهنيوا toute l'équipe اللي تخدم في تونسنا. أول حاجة نهنيوا سي عبد الحميد بن عبد الله بالعام الجديد اللي هو le PDG de la chaîne، ال producteur حسين بالواعر و toute l'équipe اللي تخدم هوني، اللي حضرت لكم ال matinale pendant une année، المخرج محمد الخضراوي، محمد بدر بن علي، محمد فوزي المحجوبي، بسام الخرزي، خالد الخريزي، قيس الويتي، معز بن عبد الله ورمزي بن حسين، و les cadreurs زيدا امين الورتاني وزياد بن خليفة ورياض بن حمادي. Liste باش نكملها لكم رملة تويك خاطر تبارك الله برشا. احمد فولي، وليد بن خليفه، اسماء الهمامي، نورة الجبالي، عبد الكريم الغربي، جين سباعي، مهدي جبوري، فيروز العياري، ايمن ستيفي، حذامي بن رمضان، صدق الشريف، رانيا مجوجي، جنات لونيسي، عبد القادر اليحيوي وبلال السعودي. Un grand merci ou un grand salut à tout le monde. وايمن بن يوسف سيني. هذايا remerciement pour toute l'équipe اللي سهروا معنا وتعبوا معنا وقاموا معنا الصباح الكلهم باش تتفرجوا فينا انتم، وان شاء الله زاد عامكم مبروك وان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير. Meilleurs vœux pour 2013، ان شاء الله عامكم مبروك وان شاء الله خفيف وازهى شوية من 2012. رملة، بعد ال remerciements l'équipe الكل اللي كنا ذكرناهم تويكا، نقعدوا مع VTR résumé 2012. Near the sunshine. One voice is so important. One voice can make a difference. Touchdown confirmed. We're seeing. It's one small step for man, one giant leap for mankind. Till then, Mike Wallace, good night. نكونوا هكا كملنا l'émission نتاعنا نتاع اليوم وكملنا عام 2012. نجوى، نتلاقاو احنا غدوه فرد وقت وفرد بقعة avec une nouvelle année. Très bonne journée à tous, passez de bonnes fêtes de fin d'année ونلقاوكم غدوه في الصباح. J'espère que باش تقوموا كمان بعد سهرة اليوم معناتها في forme مع 8 نتاع الصباح. تنجموا زاده تتفرجوا في تونسنا على سهريه spéciale اللي باش نحضروها لكم نتاع توديع 2012 واستقبال 2013. تابعونا على تونسنا الليلة في الليل. بسلامه، à demain. À demain.